عادات صغيرة تبوظ مستقبلك من غير ما تحس. من الآخر، هل ممكن العادات الصغيرة تكون سبب في إن مستقبلك بيبوظ من غير ما تحس؟ ده اللي هنجاوب عليه النهاردة في الفيديو ده. إزاي يا دكتور العادات الصغيرة تأثر على المستقبل الكبير؟ العادات الصغيرة عاملة زي نقطة المية اللي بتقع على صخرة. النقطة لوحدها ملهاش قيمة، بس بعد سنين بتلاقي الصخرة دي تغير شكلها. اهي العادات الصغيرة عاملة زي نقطة المية، سواء صحية أو ضارة، بتتراكم وتبني حياتنا. يعني مثلا كل سجارة صغيرة بنقول عليها مش فارقة، بس بعد 10 سنين تلاقي نفسك داخل على أمراض رئة وقلب وممكن كمان سرطان. والعكس صحيح، لو كل يوم بتتمشى 10 دقايق بس، في الأول مش هتفرق قوي، لكن بعد سنين تلاقي قلبك وشرايينك في أحسن وأفضل حال. طب ايه امثله على العادات اللي بتغير في مستقبلنا من غير ما ناخد بالنا؟ ده في عادات كتير جدا، بس خليني اقولك على 4 خطار قوي. النوم المتقطع والسهر، جسمك بيتجدد بالليل، وقلة النوم بتبوظ الهرمونات وبتعطل حرق الدهون وتزود من هرمون التوتر الكورتيزول. تاني حاجة الأكل السريع على طول، وجبة واحدة مش هتأثر، لكن سنين من الأكل الفاست فود بيعمل تراكمات سكر ودهون ويفتح عليك بقى باب أمراض مزمنة زي السكر والضغط. تالت حاجة تأجيل القرارات، كل يوم تصحى تقول بكرة هبدأ، مع مرور الوقت سنين تعدي تكتشف انك لسه واقف مكانك. رابع حاجة الاستهلاك بدل الانتاج، تقعد عادات ساعات طويلة جدا على السوشيال ميديا تقلب وتتفرج بدل ما تتعلم حاجة مفيدة وتشغل نفسك. طب لو دي العادات المدمرة، ايه العادات اللي بتحافظ على المستقبل؟ بسيطة جدا، ومش لازم تكون بطولات خارقة. نوم منتظم 7 ل 8 ساعات كل يوم، نوم العميق صدقني ده يساوي دواء سحري. اكل متوازن، مش لازم من الدايت اللي بيعصرك، مجرد زود خضار، زود بروتين وقلل سكر. تالت حاجة حركة يومية، ومش لازم جيم برضه، امشي ربع ساعة كل يوم، استخدم السلم بدل الاسانسير. رابع حاجة استثمر في نفسك، اقرا، اتعلم مهارات، اتعلم لغات، او اكتب كتابة ربع ساعة كل يوم. طب دكتور أنا إزاي أعرف لو عندي عادات سلبية بتخرب بيتي كده؟ اسأل نفسك 3 أسئلة. العادة اللي بعملها لو فضلت أعملها 10 سنين النتيجة هتكون إيه؟ وهل هي بتقربني من أهدافي ولا بتبعدني؟ وهل هي بتحسسني بالضعف ولا بالقوة بعد ما بخلصها؟ لو إجابتك سلبية في ال3 يبقى دي عادة بتسرق مستقبلك. طب ايه اصعب حاجه في تغيير العادات؟ الصعوبه مش دايما في البدايه، بس الصعوبه في برمجه مخك. ده متبرمج على الراحه، والمخ بيحب الاوتو بايلوت. فلما تبدا ما تقولش هتمرن ساعه، قول هبدا ب5 دقايق، وبعد فتره هتلاقي العاده دي بتكبر تلقائيا. طب يا دكتور ايه الرساله الاخيره اللي عاوز تقولها للمشاهدين؟ الرسالة واضحة، مستقبلك مش بيتصنع بقرار واحد كبير، ده بياخد 1000 قرار صغير بناخدهم كل يوم. كل عادة بتعملها طوبة في بيت حياتك، يا إما تبني قصر يا بتبني سجن. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل له لايك، شير وسبسكرايب عشان غيرك يستفاد. وهو ده عادات صغيرة بتبوظ مستقبلك من غير ما تحس. من الآخر